اللي صار ابن عمي بعد الشقا والتعتير، فنيت عمري مشانه وربيته، بالأخير تخلى عني وتركني بالبيت لحالي. بسيطة حبيبتي، لا كلك فكري، أنا بعوضك عن كل لحظة أسى مرقت عليكي بإذن الله، بس ما بدي أشوف هالدموع بهالعيون الحلوة. بعدين لا تنسي إنه هي ليلتنا، ليلة فرحنا. هاي دموع الفرح ابن عمي. هالمضروب درويش، قديش أنا ممنونه يلي جمعنا على مخدة وحدة، بس رغم إنه يعني ضايقنا وزعجنا ورفع لنا ضغطنا. هاي هي كل القصة يا أم درويش، وتركتهم هلا للمعلم طيفور وأم زكي عايشين بثبات وبنبات وعم يخلفوا صبيان وبنات. بقى شو رأيك بعمل الخير اللي سواه ابنك درويش؟ تضرب انت وهيك عمل خير. انت غبت للساعة 4 وش الصبح مشان تعمل لي خطابة للعالم، ولمين؟ لأم زكي وطيفور. الله لا يعطيك العافية. ولا انت صار الواحد لازم يفكر بتربايتك من اول وجديد. يا لطيف يا امي، هلا اللي بيعمل خير بيصير بده ترباية يعني؟ هلا رح ورجيك الخير شلون. قيم بكثيرة، قيم. يا لطيف، ام درويش وبعرفها. شوفوا لا درويش هربت؟ طيب بسيطة يا درويش، وين بدك تروح مني يعني؟ فكر حالك شاطر ما هيك؟ ايه؟ ولا كسر راسك والله. لو كان طلع على غرفته كنت شفته، بس ما طلع على غرفته، وين راح؟ قال شو؟ فاعل خير قال. وما لا يعمل الخير الا مع طيفور وام زكي. ليش انا شبني انا؟ شبني بسيطة والله لكسر راسك. ها وهي قاعدة. آخ ابن عمي، ابن عمي جلس نومتك وحاطط لي مخدتي كمان. ابن عمي جلس نومتك، رح يصير الصبح وما قدرت تنام. أحسن شي قوم نام بغرفة تانية. الرحمن الرحيم. شو في؟ شو في؟ ليش ضربتني كف ليش؟ أنا ضربتك كف؟ أنت لك مين يعني؟ لك أنا ما ضربتك كف، بعدين أنت قرصتيني من رجلي وأنا بسابع نومين ما فتحت تمي. لك أنا قرصتك، أنت قرصتك، أنا أنت قرصتك أنت. طيب خلص ماشي الحال، أنا بعتذر على شيء ما عملته ولا تواخذيني ومنك السماح. خلص دفس، نام دفس. خلص رح نام. شو الليلة هي يا روزا؟ ماشي الحال يا زكي، قال بده يضل رابص على قلبنا. إيه إذا ما بشنطتك شنطة الكلاب يا زكي ما بيكون اسمي درويش. قلت له طير الحمام، روح يا حمام لا تصدق، واضحك على زكي تينام. روح بورجيك يا زكي. شو ها؟ يخرب بيت قلبك، بدك تربطني بدل ما انا ربطك؟ ايه طيب، وقعت والله وقعك. بسم الله الرحمن الرحيم. زكي، زكي وينك زكي؟ لك شحني شحني انا هون. يخرب بيتك، ليش هيك عم تزحف مثل الحرامية؟ لك مو انا اللي عم بزحف، في حدا عم بيزحفني. هذا انت؟ شوفي حماتي، انا عم بشتغل هون مرمطون وما عم بحكي شيء، ما تعذبوني هذا العذاب كله، حرام عليكم. بسجن الباستك ما عذبوا هيك عذاب. مزبوط امي، بالسجن هذا اللي عم يقول عليه زكي ما عملوا معه هيك. لك امي مو انا اللي عملت هيك. مين لكان امي؟ مين لكان؟ في غيره ممسوع الرقبة، اخوكي درويش. على كل حصل خير حماتي، بس الله يرضى عليكي لا عاد تعيديها مرة ثانية. لسه بيقول لي بقى تعيديها، لك شو انت ما بتفهم؟ عم بقول لك درويش، درويش اللي عمل هيك مو انا. خلص روقي لا تعصبي، هي مو هو اللي طلع، هي. خذ مرتك وفوتوا ناموا غرفتكم، يلا بلا لعيب. لا تعي لهون وراح، انا ما عاد يجيني نوم، بعدين ما عاد استجر فوت نام لحالي جوا. ليش بعدين؟ بخافي ردها هي مرة ثانية على صغير لانه. خذ مرتك وفوتوا ناموا بغرفتي، يلا شرفوا. ايه احسن هيك، ان شاء الله هيك تصبحي على خير. وانت من اهله، يلا تحرك. على كل اذا ما بتخافي فوتي انت، يعني نامي جوا عنا بالغرفة. إيه فوت بلا لعيب، فوت. ماشي حاضر. إذا ما شفتوا مني شيء، أول الرأس حنجلة. صباح الخير ابن عمي. يسعد صباحك ومساكي ويخلي لي اياكي يا ام زكي. شو شايفك فايقة على بكير؟ ما في شيء، بس طول الليل ما حسنت نام. خير؟ ليش شو صاير لي؟ مو صاير لي شيء، بس هالقطار اللي طول الليل شغال ما خلاني نام. قطار؟ قطار شو؟ يعني عدم المؤاخذة حضرة جنابك طول الليل قاعد عم تشخر من ما بدي نام. بسيطة هي، لأنه تغير مرقدي، يمكن المخدة عالية، بكرة بتعود عليها. أنا رايح على الورشة، بدك شيء؟ بدي سلامتك. الله يسلمك. يا عين يا عين، ورشة طيفور للميكانيك، شي حلو. إذا ما بغير لك هالمصلحة يا طيفور ما بيكون اسمي درويش. صايرة شمسه عالية والله، بس هلا ما فتح. نحن بس كنا نتأخر أنا وزكي كان يبهدلنا. شو عليه؟ مرجوعك لهون على الورشة يا طيفور، وهي أنا ماني متزحزح من هون لحتى ترجع. وها هاي قاعدة. ليش هيك صار معنا؟ يمكن لأنه من حفر حفرة لأخيه وقع في البرميل.